خير ابو خالد. يا هلا، الله يمسيك بخير ابو عبد الله. والله احنا الشهر المبارك على قريب، الله الله. بعيد. إيه. ودنا تختارون لاخوانكم المستمعين من القصايد اللي فيهن نصح وفيهن ارشاد الله وفيهن الله. توجيه. هذا واجب على الشعراء، لأنها هذا هو الشاعر محمد بن محسن بن حشفل الدوسري. إيه. في قصيدته الله الله يوصي في قصيدته هذه الشباب ويوصيهم، يقول على التحمل والصبر والتمسك بالدين فيما يخص حياة الإنسان وحتى بعد رحيله. نعم. وألا يغتر الشاب بالقوة، وأن الرزق مضمون من الله سبحانه وتعالى، ويحذر فيها بعد عن العيلات، وأن لا يرافق الشاب إلا الرجال والله الطيب. حقيقة طال عمرك وحنا جايين تو شفنا طال عمرك ناس يقطعون الإشارة. نعم. ولا السيارة خذتهم طال عمرك تدبهم وتعاتبهم، يعني الحقيقة هالخطأ سواء أنه مثلا من الحق العام أو الخاص. أي نعم. الله الله. ويوصي فيها بعد على مراقبة، أن الإنسان ما يراقب عيوب الناس، وأن يكون حذر من زلات لسانه، ويحافظ على سره وعلى الوفاء مع الصديق، والدنيا ولله الحمد بخير. الحمد لله. ويقول في القصيدة هذه سلمك الله: يا باغي مني وصية بوصية، مختارها من كل معنى جزيلي، وصية فيها نصيحة وتنبيه، ميزانها عند العوارف تزيلي، يحتاج هاللي بين العلم خافية، صغير سن وتو عرفه زليلي، ولا كبير السن رايه ممشيه، تلقاه لاصحاب المعرفة عميلي، أما المجرب أما مجرب والتجارب تكفيه، ولا فهم درس الحياة الطويلي، هذا أو يا من منهج القول ناصية، صبرك على الأيام صبر جميلي، الدين الأول لازم انك تبديه، تراقب الله في نهار وليلي، تطيع كل أمره وتترك نواهيه، وسنة نبيه دونها لا تميلي، وفيما يخصك في حياتك وتبغيه، مقيم ما يحسب حساب الرحيلي، يا كم قوي ممهلت له لياليه، ويا كم سقيم عاش لوه عليلي، محد بياخذ رغبة النفس بيديه، الله هو اللي للعطايا كفيلي، اخذ الحذر من دور وقتك وما فيه، واخذ الحذر من ناس واحذر تعيلي، حنا بوقت تاثرات دعاويه، حطت بهالعالم دقيق وجليلي، لا ترافق الا طيب ينوث فيه، والنذل حذره لا تحط خليلي، وان شفت عيب فالعرب لا تراعيه، اعرض ولا لك في سنعهم سبيلي، رعى المثل قد قال لك في معانيه، من تب على ذري تادم وكيلي، ولسانك احذر وانتبه لا تخليه، باعراض خلق الله يحط ويشيلي، وسرك بعد حذره تضايق وتفضيه، ويضايق اهل الهرج واهل النقيلي، ولا تلحق اللي ذاع سرك مشاريه، انت السبب مالك خصيم زبيلي، واللي يجيب الشبهة لا تباريه، وانحل دار لا تجيله نزيلي، واللي وسيع مذهب في مساعيه، تجنبه لا تمسكه بالشليلي، وان شفت خبل ضايع لا تقاصيه، قل تراك اللي كلامك دليلي، لا صار عقله للسنع ما يتزديه، مالك ورا كثر المجاد الحصيلي، ورفيد كلي ذاخر لك حسانيه، تراك كنز ما جنسه مثيلي، اصبر على مرة علشان حالية، درع انت مريبه وحد صزيلي، وان كان سوه كل ما مات يحييه، فلا تقول اليوم يا عزتيلي، حبل الصلة لا بالك مع مثانية، جذه وقل يا حبل لا تلتويلي، عف ديرته وانزح ولا تجيب طاريه، القرب يبعد والعلاقة تزيلي، كل بخير وربنا اليوم مغنيه، في نعمة فيها يجود البخيلي، تم الكلام وكل غالي بوصية، مختارها من كل معنى جزيلي. وسلامتكم.